سلام everybody سلام ديكم كمي كأنكم كمي تانيكم نافقكم ودو نافقكم ودو أنا نافقكم ولا نسخم ما يتنافقني أنا جن نافقكم حواتي معري يوتيوب channelي بدعمي نافق الله بزخنا جن تايز بحال بروميس أتوني كم تنايك أدم معلتا وخمد لكن I will try my best حواتي معري تايو جيزي كل جيزي تغيراي وكل جيزي حاد عينت كم فرس تخ الكحت كيراي تقلني خا أب هيوت لو تقطعت أب هيوت جدني ومالتيو سلازي نعيكا كم تخل جيزي معلتا وزمتأكم نوركو يغريتا أي متأكم نزلخو مخنياتو هيوت كل جيزي تغيراي سلاز خانت مالتيو تغير خا نافتنايك أدم كنت ملست تخونه معلتا وزمتألو جيزي كل خليو hopefully مالتيو كاو ترفه أنا أبوست له أنا تصبق له تايز بحال مثلا أبوتاتنا كميل لخانا يتبلو خميل لخ خمي كم زلون رأي ودي زبال أنا إزقاب هير مسكن كبري صفح شيء أني نفح تصبق له حواتي معري نسخم كأبو وجنكم كأكمت أنا تصبق زلخو تصبق peace سلام freedom فقري كله يمني لكم قبل حج ساعات مالتي anyway لو ما عند 5 3 نزل لكم قنجوجو يلنا متينا لنا ازي غيري يزل لكم چغوري يكونني حواتي معري او خلخو خلاليكن ازي اغيري يزل لكم لومي بونيتيل امصي لكم مالتيو بونيتيل امصلنا هير حافتي زبلا بزحات سبات نيرن أنا خا بونيتيل امصيلن ازي اغيري يزل لكم 24 انش بونيتيل بزي بفريز تدليخنا لنا اي بويف تدليخنا لنا اي مالتي سلازي كم زيلو بتعمي مشالو أقنجو زبلكا بحات إراقباب مالتي جاقورخا أنا حجي جاقوري أتحيزي يا إزو لخو ندحريت ست أبيلي جاقوري أتحيزي أبزي شوكي عير لخو زي بونيتل 100% همان هير بتعمي دس زبل كواليتي كم زتريو زلخن مالتي سلازي إزي جاقوري زي ندحر دالي خنو of course كمتي ويقز شيت أو عينة واقع يكونن بتعمي زحاسر لكن ويكت جزء عقم زي بالكن سبات نزيه مخركن this is the best option مالتيو نسوت راح زي يكون خا بتعمي مشالو ناتشرال نات كايز مسل جاغورهن تحاصيب كنديخن ولا تمشيت كنديخن جاغورهن بفلاي مالتيو وحد اندحر كوين بفلاي مالتيو وحد جاغور زلكن سبات ويكا تحاصيب كنو سقيلو مشالكن بتعمي موت زخونه جاغور اندحر لكن بفلاي اذا كم عينت جاغوري يمخركن بتعمي قليل شكو عبيلكن أتحزبيلكن شكو عبيلكن أزنت زبلكن بحاز إراقاب مالتي anyway لو ما عندي استلاتنا حيزي عزمت أخو نسخة أنتايو أبزي ناتي إنستغرام سي زي إن بيكمي زبحالا بيكمي شا زبحالا دك أنستيو بلا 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 خبلا قنين أنا أقات أمين أيمت أخو نايت عامنن بيزس لزخونكو مالتيو لو ما عندي جن نزن بيكميز بحالاس دك أنستيو بدك تبعتيو خفت توازي صعرا ناي دك تبعتيو اتجيغا خلو عقب زي بلا چكانات دك أنستيو قوالن السيتي كم أن تبديلا قوالن السيتي كم أن أبحم مقبوطة اندار ايا خلوها ندك أنستيو ندك تبعتيو أنا نخلو ما يكون كن نتوم حمق زقوبرو دك تبعتيو زكلا خلالهم دك أنستيو لو ما عاد خزارب مالتيو بتعمي بيكمي بتعمي زفن فناني عينه دك أنستيو مالتي متين أفتي ناتي إنستغرام بتابع قدامي زورت كوا فيديو بقى تقصل نجارات مالتي كله عودات كم يكونون تايجا وردو خمس دو قلنا ملقى زبلا مالتي زين دك أنستيو زين confidence زي بلن دك أنستيو نايب على أجم زلون تراما زلون مالتي زين حجن تايب هلا مسيلكن أفتي حقي ناتن زي كنا زنبرا أنصار ناي سمعتن زخدا دك أنستيو مالتيو تسألاتي دك أنستيو خنسن ناي قوال نسيتي تسأقم ناي قوال نسيتي چوكونا ناي قوال نسيتي موت ناي قوال نسيتي أبحمق نقر مرأي نعقن انتاي كم تصابات الستيا زلوين زين سبات زين مالتيو مخنياتو ديب داون زين كم زين عينت دك أنستيو ديب داون مالتيو حسادات ناي قوال نسيتي أبز حجي كفلة زمن دخنقركن أبز حجي كفلة زمن كفي إنا زلو دك أنستيو بدك تبعتيو زمت أنا بدلات زي كونه بدك أنستيو كمانا زمت أنا أرمينات دك أنستيو زلوها مالتي حدا بتعمي أرمينات أنا أب هيوتي كنقركم
ኣብ ህይወተይ ማለት ብናተይ I don't care ናይ ካልእ ሰብ ከመይ ይሕሊፉ ንዑ ይዝምልከት ኣነ ኣብ ህይወተይ ዝቀረበትኒ ጓል ኣንስተይቲ መብዛሕትአን 99% ብደቂ ኣንስትዮ ዝተበደልኩ ነገር እዩ ዝበዝሕ ማለት እዩ ንምንታይ ኩለን ዝቀረባን ደቂ ኣንስትዮ ኣረሜናትን ኩለን ማለት እዩ ርግቢት መሲለን ይቀርባኻ ድሓር ግን ከም ተመን ዝነኽሰኻዮም ማለት እዩ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ከዓ ንጓል ኣንስተይቲ ከም ክርዳድ ዝሓንቃ ዘለዋ ንጓል ኣንስተይቲ ንኸይትምዕብል ንጓል ኣንስተይቲ ንኸይትልወጥ ዘመን ደቂ ኣንስትዮ ዘመን ምምሕያሽ ዘመን ምልዋጥ ንኸይኮነልና ሓኒቐን ንድሕሪት ሒዛና ዘለዋ እዚአን ፒክሚ ዝበሃላ ደቂ ኣንስትዮ ምሻሎ ኮንፊደንስ የብለን ህይወት የብለን ላይፍ የብለን እንታይ ዳ ካፍቲ ሓቂ ርሒቀን ዝነብራ ካብ ህይወተን ካፍቲ ናተን ሓቂ ካብ ነፍሰን እንዳረሓቃ ንነፍሰን እንዳዓሸዋ ዝነብራ ደቂ ኣንስትዮ ማለት እዩ بقدماي أنا خمت خلات كنت فلتاني أنا أبزينا يوتيوب channel ود خيبلكو قال كيبلكو نزخونا السب مالتيو بمعري الزري تي زمثلا نجر كا ود خيبلكو قال كيبل كا نزخونا سبي advice زهب كا ويكا ناتي opinions زهب أبز مالتيو حجي انتاي زم دق تبعتي انتاي جيرو مخنينهم نعنا خمزي قبرنانيهم سبعاي كمزي قبرنيو عاركي كمزي قبرنيو كومن دم زي قبرو خينهم عرختن سوقتكن نعخني زملكت we don't care قداينا ايكونن أنا كل جيزي أبزمت إخزارب كله نحادن سبعاي وكيله ناي سمهاردو ولا ناي محرت دو سبعاي فلي أيكون كن زارب أبز أنا مالتيو Okay, first of all نسخ ندحر بعد سنسرع زلوا بعد حدار ندحر كين كنا في سوشيال ميديا زمتصون يبلكن نتوم سوقتكن كتجلجلا أفت جزاخن كفلا okay أبزين على سوشيال ميديا زملكت سبات نفسن زفتوا سبات مجزعتي زيدليا سبات نفسن زفتوا سبات ندكن أفتن السن وريدون زلوا مجزعتي ندكن أم مجزعتن خينبرا ليتن معلتن نفتحي زك على سا دك أنستي زي السوشيال ميديا زملكت مالتي حما أنا قرن دار أخن ناعيت راح بك أمشالو بدحري سعري تقولا حراي ناعخن اسكر حاني سبوتكن دلايم يخونو تعيات يوم سبوتكن يكن أخن يخون يوم سبوتكن تصبق أبزينك قاوم ولا حنت تقاومو يبلنان بسنك سو أيكجن نخلو ود تبعتي كتلكميو أي تقلن خي نسخي أملاخ إلوو عدلك أتسبقلك منالبات أبصبق حدار سلزلخي نزن بوزحات درجة 9% زلوا دك أنستيو زبدلا زلوا عينخي جوابيلكي عينخي أي كتب لي تقلني وي لبخت عطوي تقلن وي عينخ خطعمتي أي تقلن أنا بصبق سلزلخ إذا كنت تايزري زلوا مثلكن أنا أبصبق نابرا سلزلخ أنا بصبق حدار سلزلخ كالت قال نسيتي أي قد شنني خطب لزلخ مالتي إتانا يبحكي لوه تبال قال نسيتي إتي أنا يبحكي لوه ناي أملاخ قال نسيتي أنت تقبر مثلكن أوكي أحواتي معري إلى رحرحة دنقات تحدرا وشت أمالتي مخنياتو كل جيزي ولا 10 جيزي أو تصبق حدار النابران داي هالوا أبز حج ساعات بر كم زعينخن جبت بلا كل نجر بحسب كبلكنا سواء كن قبل علي خن تشيت كجبر خلي من البات ولا تشيت جبره يهلو تم سوت كن سلزي ترخبوا أمي هم كويس أجمع أبي كن ترخبوا من تنسوت كن نسخن أبحث خشنا أكشيناتي خن أبي كن ترخبوا ولا شيء تجو إن دعوبر كمان أيتريونه هن تايد أنا سخن مرحاسكن وورويركن سبوتنا 5 يوم تبلا مالتي سب حدار ندحركين كن نام ناي سينجلز زمت opinion نعخنا يملكتني ندحر كم زعينة نجر بالسوشيال ميديا first of all سب حدار ندحركين كن أنت تجبر لخ بالسوشيال ميديا ندق خزي تعبي ندق خزي تريوي سواء كزيت كان خن حاجة إذا السوشيال ميديا ندحر control self control إن ندحر زي بالكن ننفسخن control كتجبرون ندحر زي تخلق خن كن بززمت أتبقى أقوال نستيتي نقول نستيتي support تجبر نقول نستيتي حبون تبعتن تقول نستيتي ختمت خلا بمنتاج جيرنا نوزع بمنتاج جيرنا بقى نوردا بمنتاج جيرنا ناتا confidence نسورو بمنتاج جيرنا خسين جبرايل كان ليتن معلتن تسعرا مالتيو من البات عيسلت أكن نزنك حدا خلت حجز الجمرة زلوا من البات نعن كتبلا نعنا جن it's waste of time هيوت كن يخن طرح بقاتي انرجينات كن يخن waste تقبر زلخن انبر نبعل كماي مصيخن منم نجر كتب لنا اي تخلاني خن
كم أسلت زبلا يخن بزعبا دك تبعتي خم أسلت زبلا نعخن تصبو أيكونن حدار زقبر لكن سبي اللي نقل ملتات من حدار فتي ويلكن حدار فتي نازبلا سمان من الله من الله بزحج ساعات أبز حج ساعات زمن نسي حدارت من نقول نسيت سي وحتى اتن زمن إخاء تمرت زي بلن ولا حنت زي بالسلا تصبق مثلا ويك أبع أخن ودخا ما خن تصبق أمثيلا زريء ونتحدر إنفلونس زخنين امبر بزحج زلنايو زمن بزحج زلنايو أكحد بزحج زلوا دك تبعتسي نحنا إنا زي ندليوم نسو ما يكونوا نعنا زي دلينا نحنا إنا زي ندليوم مالتي سلازي أبزي تفللي نسخن بقى سلازي تمرتسكن كابانا سلتبلص سنه سرعه زلكن سلازي تمرتسكن أيكونن ود تبعتاي كنغركن فتي كن أيفلطني ود تبعتاي حانت قال نسيتي فتيو أيفلطني أفكيرو أيفلطني إذا حج زبزل حج نخلهم إيخم زبزلخو سب أيكن يكون طعم يكون ولا حسم يكون نخلهم دك تبعتيو ود تبعتيو نحانت قال نسيتي ننفسا نبعلا كم سب مالتيو دك تبعتيو نقال نسيتي أي فوتونيوم أي يفكرونيوم this is the reality قحامو ما يجيركن قطما بلو بخميوم نحانت قال نسيتي زقربوا بخميوم حدار زقبرولا it's very simple نسخة أنتي كاب أزرخبوه ربحاتاتيو زفتوهم زلمبر إذا سبزئة حانت معالتي مالتيو حانت معالتي تصبحي كيسر حتى تتصون حنيرة حانت معالتي أو عرات تدخل مسؤمرك تدخل أنيرة imagine it's different story مالتيو حجب تحتي أن دبر لكم سلة قلقلوا أمزلخن زفقورخن يمسلكن يخون this is a reality it's sad reality نحنا كم زنجرزس لزين دلي تاينقبر نفسنا نفتو نفسنا نكلاخن أبز علم ناتنا purpose نايقوال نستيتي purpose انتايو نفسا كتفتو نفسا كتكناخن نوت بك أتوليدا عبيا بك 10 شمون تخوينا نايقود تبعتها قلقالي كتكونا يكون انت فتيرا the main ناتنا priority ناتنا أقداسي أبز مدرزي كمي جيرو يتعملنا ننفسنا إنا نحسب مالتي كم تنسوم ننفسهم حاسيبهم نحان تقوال نستيتي كدمرلهم نايدي متكاتا إذا نعخزم تخزلهم بر نعخفتي كزمت ود تبعتا يلن فقر زبحال يبلو من دك تبعتيو فتووت القوة دلايكم قبروا مالتي فتنيو نعايا تأمنني فتنيو حدثو من صبحي تسرحي حدا سمون مسو يتدقسي حميمة قال مليلكي مسو يتدقسي حدا سمون مالتيو اتي نعو تقابرلو زلخ أبز حج ساعات تقابليو شعو أب سكند نحن تقال نسيتي أمسيو تزيت مرعيو قريفكن عخ مالتيو مخنياتو كلو نرابحو يمسيكي مخنياتو كلو تريفيو صبح مسرح اندحر تريفو مرقاس اندحر تريفو كالن تقبرلو اندحر تريفو كدانو تحاسبلو كالسو خستمو تحاسبلو اندحر تريفو حانت سكند يبلا كله اب سكند امرو اوريدي شيفت غير والله بخمين اخر ريبليس يقبرك يحسب بخمين نعو تقلقلو مور نعو تقلقلو كمص يحسب نمنتاي مدك سبعتيو نيشتي قال نسيتي كمرعو زدلي نمنتاي مسلكن نمنتاي يوم كاب عدمي امن تحت خمرعو زدلي مسيلكن مغنياتو اندحر عابيا قلطيفاس لتأرق كتقلقلو ما يتخلنيا كم زيني ጫማ እንዳخداون تخيركا او እዚ ጫማ ዝስ በቃ ብዙሕ ከገልግለን ዛ ጃኬት ዚያስ ብዙሕ ከተገልግለን ይትخلنيا አረጊት ካልካ ትገድፋ ደቅ ተባዕትዮ በዓይንኹም እዮም ንእሽተይ ጓል አንስተይቲ ዘምፁ ንምንታይ መስለክን ምክንያቱ ከተገልግሎም ንሶም 67 ካቱ ከለው ንሳ እግሮም ሓፂባ ገለመለ ከተደቅሶም ኩሉ ነገራት ከተገልግሎም ማለት እዩ ስለዚህ ኣብዚ ሕጂ ዘለና ክፍለ ዘመን ከምዚ ዘይትርዳእ ጓል አንስተይቲ የላን ኢለ ሓስብ ምክንያቱ እቲ ቴክኖሎጂ ተስደት ንባዕሉ ኢንተሊጀንት ጌርና እዩ ማለት እዩ ስለዚህ ኣብዚ መጽኢኽን ንሕና እትናትኩም ቦታ ተመኒናዮ ኣይንፈልጥኒና نحنا بالساعات انتاي ناتنا priority مسيلكن انتاي ناتنا purpose مسيلكن نفسنا مكنخان كمي جيرنا جنزب نأكب مخنياتو
هيوتنا depend نقبر أم نفسنا دا أمبر أود تبعتاي depend داي نقبران إن نحنا we work hard ገንዘብና ንሕዝ ድላይና ንገብር ምስ ድላይና ንገብር ድላይና ንኸይድ ማለት እዩ ምክንያቱ ሙሉእ ናጽነት ኢና ንውንን ንሕና ብማንም ወዲ ተባዕታይ ቻንዳ ተባሃልና ክንከይዳ ይንደለን ኢና አቢስ እንዳተገባርና ክንከይዳ ይንደለን ኢና ስለዚህ ፈትኖ ንሓንቲ ሰሙን ፈትኖኦም ይብለክም በዛናተ ቻሌንጅ በዚያ ቪዲዮ እዚኣ ፈትኖ ኩሉ ትገብርኦ ዘለኽን ሕጂ ደኺምኒ ኣነ ይገብርኒ ይልክን ደኺምኒ ምንም ነገር ጸብሒ ይሰርሕኒ ምሳኻይ ደቅስኒ ገለልክን ፈትኖ ንጽባሒቱ ይብለክን ኣለኹ ንጽባሒቱ ምስ ካልእ ጓል ኣንስተይቲ ተዘሪኽኖ ምክንያቱ it's all about it ፈትዮም ኽን ኣይፈልጡን እዮም ደቂ ተባዕትዮ ንዓና ፈትዮም ኣይፈልጡን እዮም ረብሓ እቲ ካባና ዝረብሕዎ ረብሓታት ኢዳ ዘቕርቦም እምበር ፈትዮም ኽን ኣይሙ ንሓደ ወዲ ተባዕታይ ትፈትውን ንኽልክን ሕተቶ ንምንታይ ትፈትውን ብኸመይ ትፈትውን ኢልክን ሕተቶ ትሽዑ መልሲ ኣብ በዓሎም ክነግርኹም እዮም ማለት እዩ ንሕና ደቂ ኣንስትዮ ግን ዳም ስለ ዝኾንና ካብ መጀመርያ ፍጥር ክንብል ብሬን ዋሽ ገይሮም በቲ ናቶም ሲስተም ንዕኦም ከም ዝጥዕሞም ገይሮም ፕሮግራም ስለ ዝገበሩና ርእስና እንታይ ንገብር በቃ ክስታይ ንገብር በቃ ወላ ድላዮም ይበሉና ኣብዚ ክትፈላለዩ ሕጂ ንሓደ ወዲ ተባዕታይ ንሱ ክብድለክ ከሎን ንስኺ ክትብድልዮ ከለኽን ብጌጋን ኣየናይ ንሓደ ወዲ ተባዕታይ ማለት እዩ ንሱ እንዳ ሓደ ወዲ ተባዕታይ ሲ ጓል ኣንስተይቲ እንዳበደለቶ ትጸንሕ ጓል ወዲ ተባዕታይ የለን ዝጸንሕ ወዲ ተባዕታይ የለን ክልተ ዕድል ይህብኺ ሓንቲ ግዜ መጠንቀቕታ ይህብኺ እንድሕር ዝኾነ ነገር ኣሪኽፍቲ ጉድ ኣፍቲ ሓዳር ወላ ኣፍቲ ፍቕሪ ሓንቲ ክልተ ግዜ መጠንቀቕታ ይህብኺ ኣብ መንበር ሳልሳይ ግን ይብለኩም ገዲፎም ኽን እዮም ዝኸዱ ምክንያቱ ማዕረኹ እንዲኦም ነፍሶም ዝፈቱ ደቂ ተባዕትዮ ማለት እዩ ንሕና ደቂ ኣንስትዮ ግን ዋላ እንዳቀጥቆጥና ዋላ እንዳገረፍና ዋላ ዱላ ምጽኦም እንዳቀጥቆጥና ፍቕሪ ኢልና ነፍስና ምክንያቱ ብኸም ኢና ብሬን ዋሽ ተገይርና ማለት እዩ በቃ ፍቕሪ እንድሕር ኣፍቂርካ ወዲ ተባዕታይ ዝድግድገካ ፍቕሪ እንድሕር ኣፍቂርካ ዝጸፍዐካ ፍቕሪ ስለ እንድሕር ኣፍቂርካ ምስ ካልእ ጓል ዝዝሙ ስለ ዘፍቅረካ ኢልና ብኸምዚ ስለ ዝተማሃርናይ ማለት እዩ ስለዚ ኣሕዋተይ ማዓረይ please love yourself ነዘን ነብስና ንፈቱ ሰባት ግን please ክንነብር ግደፋና ክንነብር ድላይናትና opinion ክንህብ ናጽነት ኣለና freedom ኣለና ከም ድላይና ኮይና ማለት እዩ ስለዚ please leave us alone ከም ክብለክን ይደል ኣሕዋተይ ማዓረይ thank you so much ናተይ opinion ኮይኑ ዝተሰምዐኒ ነተን ዝምልከተን ሰባት ብፍላይ ማለት እዩ ኣነን እዚ ቪድዮ እዚ ንመን ከም ዝምልከት already ተንዝፈልጣ ፈሊጠና ኣለዋ እዚ ቪድዮ እዚ ብርግጽ ንኹለን ደቂ ኣንስትዮ ኣይምልከትን እዩ ነተን ዝምልከተን ዝምልከት ማለት እዩ ስለዚ thank you so much for listening everybody ካልእ ግዜ ክሳብ ንመላለስ thank you ciao